علي حسين باكر موش تبطون، اذا حل وقت حل المنازع للمنيه، اريد ان سيدي كلكم تحضرون من اصغر طفل حد الزكي. ما يقصرون. واريدا وقفتك من تخشى العيون ويحل بي الوهن وتموت ايديه، واذا سلبوا الروح تقلهم بهون حلفك بالمشت عنكم سبيه. الله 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 الله. واريد انك بعد ويا اللي يغسلون وتصب ماي العفو بيدك علي. ماي العفو. اريد انك بعد ويا اللي يغسلون وتصب ماي العفو بيدك علي، واذا هالوا ترابي وعني يمشون وظل بحد بذيك الثنية، اناديهم ولكن ما يسمعون ولا واحد يرد الصوت لي، من ظل جثة بلحد يا حسين مرهون وبوحشة قبر بول مسيه، اذا ما انت تجي وتصير لي عون يا ابو السجاد كان شلون بي. يا ابو عبد الله. واذا فتحوا صفحتي وبدوا يقرون من اول ذنب واول قضية تصير انت المحامي من يسالون وتجاوبهم على اللي يصعب عليه. الله. حشا مولاي بيك تخيب الظنون وانت ابن الفحل حامل حميد. سلام. يعز الله حشا وكل احنا بشفاعته ان شاء الله.